السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخير خلق الله. اليوم إن شاء الله غادي نكملو التتمة ديالنا في الدرس ديال البوليتيك اللي ديجا تطرقنا ودرنا ليه شرح مبسط، خصنا عرفنا البوليتيك اشني كتعني، واحد التعريف بسيط. اليوم ان شاء الله غنكملو باش نشوفو كيفاش نفتحو وورد. كما قلت لكم مسبقا كاين بزاف ديال الطرق. دابا غنوري لكم الطرق باش يمكن نحلو مثلا الوورد او الاكسل او الباوربوينت او اونوتر ابليكاسيون كيف ما بغا يكون. دابا اول حاجه فين كيمشيو، كاين بزاف طرق. نوري لكم الطريقه الاولى اللي ديجا تعرفها اي واحد، اللي هو تمشيو لهاد لاباغ ديطا، كيمشيو لديماري. هيا تنكليكو على ديماري وتمشيو هنا باش كيكونوا عندنا لي زوبسيون لي زيكون ديال لي زابليكاسيون اللي تانستالاو عندنا وكنقلبو. كاكزومبل انا غنقلب حتى يبان ليا وورد. مثلا كاكزومبل غنزل حتى الحرف دبليو غادي يبان ليا تقريبا هو هكا. مثلا يكفي اننا غادي نكليكي عليه بحال هكا، اوتوماتيكمون هو غيتحل عندي دوكومونت وورد. كاينه طريقه اخرى اللي هي كنستعملوها عاوتاني. تنجيو بالنسبه اللي عنده مثلا ويندوز 7 تنكليكيو على ديماري، تعطينا هنا واحد البلاصه ديال الريشيرش وتنكتبو فيه. اما بالنسبه اللي عندهم ويندوز 8 ولا 10 تكون عندهم هاد البلاصه ديال لا ريشيرش، تكتب هنا وتجي لهنا تكتب مثلا بيت وورد، تكتب غير هكا. هو اوتوماتيكمون اي ابليكاسيون بغيتي ولا شي دوسي كتقلب عليه اوتوماتيكمون غتكتبو هنا. هو اوتوماتيكمون ملي تكتب الحروف ديالو هو تيعطيك كاع كاملين ديك السميه اللي كتبدا بدوك الحروف اللي كتكتب. وانا كاكزومبل غادي نبدا دابا نحل هاد وورد. كاينه هاد الطريقه وكاينه ديك الطريقه اللي كنت وريتكم ديجا داك النهار. تنجيو مثلا تنديرو بوطون دروا تنقلبو نيفو، هو نقلبو على دوكومونت مايكروسوفت وورد. يكفي هكا ولا وانتما كتختاروا الطريقه اللي ترتاحوا ليها والطريقه اللي سهله لكم. دابا ملي كنحلو وورد نورمالمون ملي كنحلو وورد كيطلع لينا بحال هكا، كطلع لنا هاد الواجهه. كيفاش كتعطينا هنا الواجهه كتعطينا بزاف ديال الاختيارات. هنا كتعطينا دوكومونت ديال فيد اللي كيكون خاوي اللي بغينا نخدمو به، تنكليكو عليه بحال هكا. و مثلا هاد الدوكومونت تنكليكو عليه بحال هكا كاكزومبل تتحل عندنا هاد الواجهه. هاد الواجهه خصني نعرف كل حاجه فيها اش كتصنع. هاد الفونتر ديال الوورد ولا هاد الصفحه الاولى ديال الوورد مني قبل ما نبداو خصنا نعرفو كل حاجه. هادشي اللي تيبان لنا اشنو كتسمى. عندي هنا واحد الصوره كاكزومبل نشوفوها. هادي مثلا هادي تشرح لينا بالنسبه للوورد. هذا وورد يسمى بالوورد 2007. دابا هنا مثلا هاد البوطون ديال تكون عندنا سميتها تنسمو هنا ميني دو وورد. هاد البوطون اللي كتكون بحال لا ديماري، او اللي رجعنا مثلا اللي عنده وورد 2010 ولا شي وورد اخر مثلا غادي يجي غيلقاه بحال هكا، غيلقاه هو بلاصتو فيشي. ملي كنكليكو على ديك البوطون فيشي تعطينا مثلا الاختيارات بحال هكا. مثلا الا بغيت ندير نوفو دوكومونت، او الا بغيت نحل واحد الدوكومونت ديجا كاين عندي، ولا بغيت نعرف لي زانفورماسيون ديالو فين لينا بلاصه باش نجسترا، ولا الا بغيت ندير له نغوجيستري، ولا بغيت نعاود نجستري في شي بلاصه اخرى، ولا الا بغيت ندير ليه امبريمو نبارطاجيه، ندير اكسبورتي، ولا ندير فيرمي. هادشي كامل كل حاجه غنعرفوها في وقت ديالها. دابا غير تنعطيكم كاكزومبل نرجعو للواجهه الاهميه ديالنا. يكفي انني نبقى في الصوره احسن حيت بحال شحال لكم هنا في الوورد ديال 2007. هنا تتكون عندنا هاد الباغ ديال الفوق تنسموها باغ دوتيل. هاد البارتيه كامله باغ دوتيل، وهاد البارتيه الصغيره تنسموها باغ دوتيل ديال غابيد، ديال اكسيد غابيد. هاد البلاصه الصغيره فاش كيكون عندنا دي زيكون هادو، هادي كنحطو فيها داكشي اللي بغينا تنستعملو بتكرار في هاد البلاصه. حتى غنوري لكم الطريقه كيفاش مثلا نزيدو ليها شي يكون اللي كنستعملوه ولا كيفاش نقصوه.
هنا تيكون عندنا النوم ديال الدوكومون ديالنا، مثلا السميه ديال الدوكومون ديالنا تتكون هنا الفوق. التحت ديالو هنا تيكون عندنا هنا هذا تيتسمى بلي اونغلي، هادو كاملين اتاكي لانسيرسيون زون باج ريفيرونس بيبلي بيستاج ريفيزيون افيشاج، هادو كاينين كيسماو لي زونغلي او ما يسمى بالميني، على حساب تقدر تلقاو مثلا شي دوكومون تلقاه مثلا سميتو الميني. هنا لا باغ دو طرافاي، هنا البلاصه ديال الطرافاي ديالنا، البلاصه فاش كنديرو طرافاي، البلاصه زعما فاش كنديرو كاع العمل ديالنا هي هادي. هنا فاش كتكون عندنا هادي هي بلاصه ديال العمل، هنا فاش كنديرو داك العمل تطبيق العمل ديالنا، هنا فاش كيكون كامل. كيكون عندنا هادو كاينين كيتسماو هادو تيتسماو لي بروبريتي. كل اونغلي تيكون عنده البروبريتي ديالو، وسط داك لي بروبريتي تيكون فيه لي زيكون ديال كل حاجه لا تصلح. مثلا البوليس، مثلا بغيت ندير انسيري ايماج، مثلا انسيري طابلو، مثلا انسيري ان غرافيك، ان سمارت، بزاف ديال الحاجات تلقاوهم في هنا. نرجع لكم مثلا باش الاول يكفي ندخلو لنا الدوكومون. هذاك الدوكومون مثلا نجي اكيل تلقاو مثلا في اكيل مثلا هنا بريس بابيي، ها بوليس، ها باراغراف، ها ستيل او ايديسيون. الا مشينا عاوتاني لانسيرسيون اونغل انسيرسيون تلقاو فيه تا عاوتاني تا بزاف ديال لي بروبريتي ديالو. كل اونغلي تيكون فيه لي زي بروبريتي ديالو، كل اونغلي جميع ديال لي زونغلي يكون عندنا ميزون باج ريفيرونس بيبلي بيساج او ريفيزيون او افيشاج. هادو اللي كيكونوا عندنا باغ ديفو في جميع ديال لي وورد من يلا تنانستاليه باغ ديفو. هذا سميتو لا ريغل. شنو هو لا ريغل؟ هو مثلا باش كنحددو المراجع ديال الورقه ديالنا، هنا فاش كيكونوا. وهنا عاوتاني هذا سميتو لا ريغل، وهذا لا ريغل غير هذا ديال العرض، وهذا ديال طول ديال الورقه. كنحددو مثلا السمك ديال لا مارج. شنو هو هاد لا مارج؟ هو هاد لا مارج ولا ما يسمى بالعربيه ما عرفت الهامش، كما كنا كنقولوا تنخليو له واحد الهامش هنا، وداك الهامش اللي تخلى هنا اللي خلينا هنا نقدر نخلوه هنا. ماشي نورمالمون اذا خلينا مثلا هنا 1.5 تاع هنا راه اوتوماتيكمون تخلى 1.5. نقدر مثلا نخلي هنا واحد وهنا نخلي فيه جوج في هاد الجهه. نفس الشيء بالنسبه للفوق والتحت. دابا هادي، وهنا عاوتاني هادي ديال سميتها لاباغ ديتا، حتى هي هاد لاباغ ديتا ديال الوورد، ماشي الكحله، تنهضر على الوورد. انا في البلاصه فاش كيتحرك لا السوري، هنا فاش كيكون عندنا هنا النيميرو ديال لي باج، شحال من باج عندنا، وهنا لي مو لي شحال من حرف كاين عندنا في الباج ديالنا، وهنا لا لونغ اللغه باش كنكتبوه، وهنا تنجيو لي مود دافيشاج الطريقه باش انافيشيو الورقه. هنا تيكون عندنا هاد مود ليكتور، الا بغيت نديرو على شكل كتاب وغنبقى نقرا فيه ما يمكنش ليا نشونجي واخا نكتب فيه في الكلافي ما غاديش ترول ليه والو، ولا نخليه كاباج تنديرو لي باج. الا بغينا نكتبوه مثلا بغينا نكتبو شي حاجه تنستعملو لي باج. وعندنا هنا مود ويب، وتيكون عندنا عاوتاني هنا مود بلون، وكل حاجه غنعملو هنا لا زون ديال الباج ديالنا. حتى هنا واش واضح؟ دابا غير هذا البريزونطاسيون ساهله ومهله باش نتمشاو ايطاب باغ ايطاب. كما كاكزومبل مثلا غنحاول نرجعو كما كيكون هنا. اول حاجه انا غندير مثلا واحد اكزومبل هنا باش ندير لكم واحد اكزومبل بسيط وسريع باش نشرح لكم كل حاجه كيفاش مثلا الا بغينا نديرو. دابا ملي كتبنا لينا هاد الباراغراف كتبان لينا مثلا مرونه. اول حاجه مثلا الا بغيت انا نشونجي فيها اشنو هي الحاجه اللي كنديرها. هاد التكست ملي بغيت نشونجي فيه اول حاجه هو خصني سيليكسيوني داكشي اللي بغيت نعدلو، داكشي اللي بغيت نخدم فيه خصني سيليكسيوني.
مني تنسيليكسيوني مثلا كيفاش غنشونجي. اول حاجه غنتعلمو كيفاش نشونجي ليه لاطاي. لاطاي فين كنقولو فين كنلقاو؟ تنمشيو لونغلي اكول، اونغلي اكول، وتنمشيو بروبريتي ديال البوليس، ومن البوليس تنقلبو على واحد لا تيب ديال لا بوليس ديو. هذا لا بوليس تنقلبو على لاطاي. ها هو لاطاي غتلقاو نورمالمون ديما تلقاو فيه 11. هذا دابا مثلا انا بغيت نطلع، الا كليكيت على هاد السهم اللي كاين حدا تيعطيني شحال من 8 حتى 72. مثلا انا بغيت ندير غير مثلا 15. الا شفتو هنا 8 9 10 11 12 وكيتمشى دابا بالاعداد الزوجيه. بغيت مثلا انا نكتب، بغيت ندير ليه غير 15. ما 15 انا ما كايناش، غنجي مثلا ما كاين حديد ماك 15. عندي هاد السهم هاد وهاد هاد الا بغيت نزيد في لاطاي، وهاد الا بغيت نقص في لاطاي. كاكزومبل مثلا تنزيد هكا حتى هو ما غاديش يعطيني 15. انا بغيت 15. شنو غنكفي؟ يكفيني انا غنجي نسيليكسيون هاد الرقم اللي كاين هنا ونكتب داك الرقم انا اللي بغيت. غنكتب مثلا 15. ملي كنكتب 15 ولكن مازال ما طراش عليه التطبيق باش يطرى داك الرقم اللي كتبت انا يطرى على داك النص اللي عندي. يكفيني ندير اونطري. اونطري تندير ليه اونطري، زعما بحال كنقول ليه طبق لي داك الرقم اللي عطيت ليك. دابا واضح. الا بغيت نشونجي لاطاي ديال الكتابه ديال النص ديالي، تنسيليكسيوني اول حاجه هي لا سيليكسيون، وتمشي لونغلي اكول، وتمشي البروبريتي ديال بوليس، وكنقلب على واحد تيب ديال طاي دو بوليس، وتندير الرقم اللي بغيت. ولا تنزيد هنا، تنزيد بهذا ولا نقص بهذا. هنا واضح. دابا بغيت نغير ليه، شنو اللي بغيت نغير؟ بغيت نغير ليه الشكل اللي هو النوع كنسميوه بوليس دو بوليس. الا بغيت نغير ليه لا بوليس ديال الخط ديالي، تنجي لهنا نفس البلاصه اونغلي اكول بروبريتي بوليس، تنجيو هنا تيب دو بوليس، تنكليكو على هذا تعطيني هنا بزاف ديال الاختيار. نورمالمون مثلا الا لقيت انا مثلا عارف انا واحد التيب ديال البوليس كيفاش تكتب، يكفي انني تنجي لهنا بلا ما ندخل تنمسح هاد السميه وتنكتب مثلا السميه اللي بغيت انا، وتندير حتى هو اونطري باش يتغير 100. حتى هنا واضح. غنحاول نحبسها هنا باش ما نطول عليكم باش تستوعبوا هذا الشيء. واللي عنده عاوتاني شي سؤال نتمنى يطرحوه. ولهنا نقول لكم السلام عليكم.